الحمد لله كما قال هنا يعني الهدف اللي يسجلوا هذا هو ولكن en procédant sur les côtés par la réaction qui est très importante pour nous. Parce qu'on savait que le volume physique n'était pas chez eux dans la compétition. On jouait 11 contre 10 avec l'avantage dans ce sens. ولكن كما قال احنا on a réussi والحمد لله nous allons considérer كما قال وان شاء الله le tirage au sort prochain révélera قال l'équipe nous sommes là pour كما قال notre devoir notre mission cette année aucune différence entre la nationale peut-être qu'il va falloir le CRD ou le CRD. C'est pas un problème. Nous sortons et c'est pas un problème. Là, c'est clair au public et faire qu'il va pas faire bon match. الحلقه زعما اللي كان زعيم ومن بعد حوس حطمنا باش يساند فريق اخر يعني الملك محمديه كما كان زعما صراحه كنا طموحين باش نفوتوا حتى الان كنطمحوا باش نفوتوا الدور الثاني صح. المشوار تاع البطوله كيف تشوف المشوار تاع البطوله في الهوات البطوله الوطنيه للهوات احنا كما الاهداف تاع الفريق الصعود ولا كان عندنا الصعود كما قال الهدف شويه يتغير يعني نلعبوا مقابله ان شاء الله. ولكن المقابله نشوف البطوله راهي عاد في البدايه ومازال مباريات كثيره حقيقه صح. هذه المقابله الرابعه الحكم رحنا ادينا احنا نقول لك مراحل نلعبوا ضد الحكم الصراحه هذا كيفاش في البطوله وفي مباريات الكاس وعندنا المقابلات تاع المقبل تاع المقابلات تاع اللي قبلنا الاربيت تاع ساسنا الترجي محمد والمديون في المشكل عندكم مشكل مع الحكام يعني مازال احنا نتوما تراجع الامور ان شاء الله. شيخ المقابله كانت صعيبه مع ليكيب كورياس اللي تلعب فوتبال مليح. الاتحاد اللي مش معروفه في لاماتير. الحمد لله ربي وفقنا الاكسبيريونس تاع لي جوال قدرنا نحققوا هذا التاهل اللي كان صعيب شويه مي مالغري سا مليح المورال وكنكملوا البطوله في احسن الاحوال ان شاء الله. احنا جبنا لا فيكتوار هذه كانت طري ديفيسيل شويه باسكو هذا ماتش على كوب كان شويه سيفار. الحمد لله شغل درنا بروموتاسيون صاري وعرفنا كيفاش نجيروا المقابله وسيرناها بيان الحمد لله اللي ماركينا دو بيت. ان شاء الله مازال خير قدام ان شاء الله. شكرا.